السلام عليكم صديقات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جينا نشوفوا حوايج العيد، الاجواء ديال العيد صافي بداو كيطلوا، بداو كيبانوا. شوفوا بانوا لي هاد اللبسات، قلت ضروري غادي نشاركهم معاكم. شوفوا وليدات كيلبسوهم les complets في العيد، والله الا زويون هادشي. ها انتوما ديال الناس الكبار، شوفوا les complets بالكرافاطه بكلشي، اللوينات زوينين والله الا بحال ديال الكبار. شوفوا الجيلي، ها انتم راه كاينين حوايج العيد هنايا، دايرين واحد collection كبيرة تبارك الله ديال هاد les complets هادو. المهم غادي نديرو جولة هنايا، نشوفوا الاثمنه، نشارك معكم معلومات على الحويجات هنايا وشنو كاين. انايا في برلينتون وهانتوما معايا. ما تنساوش تعطيونا like la vidéo، واشتركوا في القناة الى اول مرة كتشوفوني وعجبكم هادشي اللي كنشارك معكم، وخليوا لي الاراء ديالكم في التعاليق. كيعجبني ندوز من هاد الجهة اللي فيها داكشي ديال les bébés. بعض المرات كتكوني ناسيه شي حاجة وكتشوفيها هنا كتفكريها. هو ما تيكونش فيه كلشي، بالحق كتلقاي مثلا فهمتي شي هميزات كتكوني ناسيه راه خاصك مثلا تشري شي حاجة، حتى كتلقايها هنايا صدفة وكتلقي شارياها. شوفوا كاينين كسيوات ديال بنيتات الصغار، ها انتم شوفوا الزاز الزاز. هنا كاين ال rayon ديال les bébés اللي قل من عامين لتحت، زوينين هادو كيحمقوا ديال القطن. سبحان الله هاد اللوينات ديال البنات كي attirer يو بزاف، كيجبدوا العين، تيكونوا زوينين. شوفوا كاينين كسيوات، كاين كلشي. شوفوا هذه ب les bas ديالها، هادو ديال الوليدات، لبيسات ديال garçons. لبيسات كاين هاد الكسيوات هنايا، كاينين هادو شوف دايرين ليهم فراشات، دايرين ليهم هاد الجليوحات بحال لافي، زوينين. شحال الثمن ديالهم؟ 19 دولار تقريبا. كسيوات ديال البنات فريفرات. شوف هادي الشابو ديالها. شوفوا هنايا في TJ Maxx دائما في تيجيبوا هاد les accessoires، خصوصا في هاد la période العيد، في la période ديال les fêtes كيحطوا بحال هكا موديلات زوينين. شوفوا هاد les bracelets دايرين ليهم 16 دولار 99. بصراحة هادو كاملين زوينين اللي كاينين هنايا. شوفوا هادي رقيقه هاد السنيسله. كاينين هاد السنيسلات اللي فيهم الحروف حتى هادو زوينين، 20 دولار تقريبا. كاينين هادو حتى هما زوينين، موديلات كاينين هنا في TJ Maxx. كيجيبوا بزاف هاد les produits coréens ديال كوريا. عندهم section كبيرة فيها هادشي. كاينين هادو ديال الروز حتى هما زوينين. نشوفوا حوايج العيد. شوفوا زوينين هاد les robes جايبينهم في TJ Maxx. دابا مع قرب الصيف، المهم هو الربيع في فلوريدا كيبدا الصيف. شوفوا جايبين بزاف الكسيوات. هي كسيوه طويلة بكميماتها، حتى اللوينات ديالها صراحة زوينين. كيعجبوني هاد les veilleuses هادو ولا هاد les lampes، كيعجبوني بزاف، خصوصا انني ما عنديش اضاءه كثيرة في الدار. شوفوا بحال هادي زوينة، اباجوره من هادوك اللي كيتحطوا فيهم هنايا بحال شميعه، هادي دايرين ليها $25. كاين هاد الموديل حتى هما زوينين. نمشي نقلب على الجهة ديال الدراري الصغار. défaut ديال هاد البلايص هما كيحطوا هادشي مزاحم، خاصك تبقاي تقلبي الا بغيتي تلقاي شي حاجة تبان لك شي حاجة زعما زوينة. ما عرفتش بانت ليا زعما شي حاجة، حوايج عاديين. مازال البنيتات كيكونوا كسيوات فريفرات داكشي، واخا انا راه في العيد كنلبسهم البلدي، غير هو كتبغي لهم هكا شي لبسه جديدة، خصوصا الوليدات اللي في المدرسة باش يدخلوا نهار اللي يدخلوا للمدرسة يلبسوا شي حاجة جديدة. صافي هنا بداو كيحطوا داكشي ديال الصيف. ها نتوما جبدوا المايوات، جبدوا كراسة، جبدوا فوطات ديال la piscine. كما قلت لكم هنا في فلوريدا راه الصيف كيبدا عندنا من الربيع. بيسات ديال الرياضة صغيورين، هادو ديال صغيورين. اللبسه بالشابو ديالها، الثوب ديالها غزال قطيطن، زوينة هاد الكسيوه هادي بالصويك ديالها ديال شي pique-nique. La veste شوفوا زوينة هادي la veste la robe. نمشيو نشوفوا Old Navy شنو فيهم، شنو عندهم، واش جايبين حتى هما شي جديد، واش حاطين حويجات ديال الدراري الصغار. احنا ندخلوا دابا نشوفوا شنو عندهم، شنو دايرين شي deal، دايرين les promotions. الوان الربيع زوينين هاد اللوينات. هاد Old Navy باش تعرفوهم الشركة ديالهم كتلقى نفس الثوب دايرين منه بزاف ديال les modèles، حيت هما كيخيطوا راسهم. هنايا كتلقاو بعدا le choix في الجينات، كاينين سراول وكاينين جينات، الاختيار فيهم واسع. كيعجبوني هاد les blousons هادو، كيجيوني كينفعوا et passe-partout، كيجيوني كيتلبسوا في اي جو في اي وقت. زوينة هادي فيها داك les motifs بحال ديال الوريضات. الجهة ديال الدراري الصغار، نشوفوا هنايا الجهة ديال الوليدات شنو عندهم، شنو جايبين. حاطين هاد les capuchons هادو، les t-shirts. هادي الجهة ديال البنوتات. الجامع ليلة ديال العيد تيكونوا هنايا فعاليات الدراري الصغار من مورا صلاة العشاء. هذا هو المسجد ديالنا، المسجد اللي تابع ليه الحي ديالنا. دايرين هنايا شفتهم شي حاجه. هنا دايرين هاد ال bouncy house الوليدات الصغار، وهنايا الناس عاد بداو كيدخلوا، راه عاد ودن دابا لصلاة العشاء. وهادو هما الاجواء ديال المسجد. هنايا دايرين شي حاجة للوليدات، كيديروا لهم نفاخات، راهم شادين عليهم الصف. ومن مورا صلاة العشاء ان شاء الله يديروا فعاليات واحد اخرين. ها هما راه هنا موجدين شي stand غادي يديروا فيه شي حاجه. مالك؟ تما راه البنات شادين الصف على الحنه. هنايا دايرين واحد البوب كورن عاد كيوجدوه. وهنايا غادي نشوفوا البالونات. انا بنتي ما بغاش تحيد من هنايا، عجبتها هاد البلاصه. الدراري الصغار كيلصقوا على شي بلاصة صافي. هنايا كانوا الناس فاطرين، راه كاين اللي جايب فطور ديالو وفطر هنايا. اليوم مازال تبارك الله الناس كيجيو للجامع. هاد الليلة هادي راه كتكون عامرة الدنيا هنايا ما شاء الله. شادين الصف على هذا، الدنيا تبارك الله عامره. شوفوا شحال كاين ديال الناس شادين الصف على الحنه، على النقيش. كاين الناس من جميع الجنسيات ما شاء الله. انا هنايا عاد غادي ندير البغرير، هو اللي اخر حاجة غادي نقدر نلحقها نديرها لهذا العيد ان شاء الله. وغادي نديرو بالدقيق ديال الذره. هنا عندي كاس ديال الدقيق ديال الذرة وكاس ديال سميده رقيقه، اولا حنا هنايا عندنا semolina. غندير واحد القبيصه ديال الملحة وغادي ندير معلقه ديال العسل كبيره. تقدروا تعوضوها بسكر سنيده، انا كنحاول نتفاداها. نديروا معلقه ديال العسل، وعندي خمارة ديال الحلويات، هذه راه فيها 16 غرام. ما غاديش نديرها دابا، غادي نخليها حتى نطرب هادشي مزيان، نخلطو باش ما يمشي لياش الجهد ديالها. وهنا عندي جهد ربعه الكيسان هادو بحال هادو، خديت نفس القياس ديال الماء دافي، ما بارد ما سخون. صافي غادي نخلط البغرير، غادي نديرو الصراحة بالطراب باش يتخلط ليا مزيان. راكم عارفين البغرير كيبغي يتطحن مزيان، ما تبقى فيه حتى شي كواره، حتى شي حبه. هذاك الدقيق ديال الذرة البنات راه ماشي بحال الدقيق العادي، راه كيشرب. يعني الا كنتو كديروا غير 3 الكيسان ديال الماء في البغرير العادي، هنا غادي تحتاجوا 4 ديال الكيسان. صافي غادي نخلط هادشي ومن بعد غادي نزيد عليهم الخميره ديال الحلويات. من بعد ما خلطتها مزيان دابا غادي نزيد الخميره ديال الحلويات وغادي نميكسيها. هذه ما كتبغيش كاع ال batteur باش ما يمشيش الجهد ديالها. صافي وغادي نخليها تخمر ولا نخليها تراجع. هاد العجينة هذه ديال البغرير راكم عارفين كتبغي ترتاح واحد ساعة ولا ساعتين كاع، وعاد غادي نبدا نطيبها. واحد البنت جديدة هنايا وبغات تعرف شنو هما المنتوجات اللي كناخذو هنايا في ميريكان. هاد الدقيق ديال الذرة راه خديت هذا، استعملت هذا، راه مطحون وراه تقدروا ديروا به حتى الخبز، تستق به حتى العجينة. هنايا في اللور راهم كاتبين الطريقة، ها هي راه دايرين how to prepare dough. dough هي العجينه، جوج ديال الكيسان منه ومعلقة صغيرة ديال الملحة وجوج كيسان ونص ديال الماء. صافي ومن بعد كتعجنوها، كتخليوها ترتاح واحد 5 دقائق وكديروا بها كويرات. راه كاتبين هنايا الطريقة كاملة، كويرات ديال الخبيزات. من بعد يا اما كطيبوهم بحال البطبوط في المقله يا اما كطيبوهم في الفران. وبالنسبة لل semolina اللي استعملت اولا السميده الرقيقة، هنايا في ميريكان راه عندنا هذه، اولا هنايا في اورلاندو بالضبط. هاد المرة خديت هذه، كتكون عند المحلات العرب. sinon انا راه كناخذ واحد ال paquet كبيرة من Restaurant Depot، ما عنديش دابا، من بعد نوريكم التصويره ديالها. هي الصراحة كيصدق ليا بها كلشي. شوفوا نتوما راها هذيك الرقيقة كتصلح بها حتى الحرشه، كندير بها حتى الخبز، الصراحة كندير بها كلشي، هذه اللي كتنفعني. غادي نوجد واحد الحلوة، نديرو شوية ديال الفال ديال الحلوة ديال العيد. غادي ناخذ هنايا كاس ديال الكركاع، كاس ديال الطحين ديال الكوك، وكاس ديال البودره ديال اللوز. عندي هنا sachet ديال الخميره ديال الحلويات، وعندي بيضة غادي نحلي غير بالعسل، وغادي نحتاجو واحد شوية ديال السكر glacé، غادي نحتاجو شوية ديال السكر glacé باش نفندها فيه من بعد. انا درت غير بيضة وحده حيت عندي الكمية قليله. المقادير اللي كنعطيكم البنات ديال البنات اللي بوحدهم، اللي بوحدها، اللي جاية هنايا بوحدها، اللي كتقرا بوحدها، اللي ساكنة بوحدها وكتشهى حتى هي الحلوة. ها هما مقادير ديال شخص واحد. البيضة الا جات العقدة قاصحة نقدروا نزيدوا بيضة واحدة اخرى. حتى من الحلاوة غادي ندير جهد معلقه كبيرة، الا جاتني مسوسه راه نقدر نزيد، ولكن راه مع سكر glacé غادي تجي هي هذيك. هي كيفاش جاتني مهرمشه بزاف وما بغاتش تجمع. زدت واحد البيضة صافي. دابا غادي نزيد خمارة ديال الحلوة وغادي نعاود نجمعها نشوف كيفاش غادي تجي. كتعاونني هي اللي غادي تخوي الخماره ديال الحلوة. حليها مزيان، يا برافو عليك. ها هي البنات كيفاش خرجت، راه كتجمع facilement، كتكور صافي. دابا غادي ندير هنايا كويرات، نديرهم في سكر glacé صافي، وندخلهم يطيبوا. بالنسبة للبنات اللي بغاو يعرفوا اش من طحين استعملت، ال coconut هو هذا ديال coco، هو هذا. كاينين شي بنات اللي خداو مهربش، يعني ماشي بودغ، راه تقدروا غير طحنوه في ال hachoir واحد جوج طحنات ولا في الماكينة ديال هذيك الماكينة وكيولي بحال هكا بودغ. وبالنسبة للوز استعملت هذا، ما ميتوش بزاف، ما طلقش صراحة بزاف ديال الليدام. ما عرفتش، انا اول مرة كنستعملوه. البنات الا عندكم شي فكرة، شي ماركة وحده اخرى كينجح لكم بها داكشي، شاركوها معنا. ونهار العيد داز عندي عادي بصراحة، ما كانش عندي شي حاجة متميزة. اولا كان راجلي خدام بحال العيد اللي فات، يعني حتى هذاك فطور العيد فاش كتفطري بوحدك راه ما كيكونش شي حاجة بصراحة متميزة. اكيد كنت فرحانة بالعيد وحاولت ندير الاجواء لوليداتي في الدار ولبستهم حويجات ديال العيد وفسرت ليهم الفرحة ديال العيد، واتصلنا بالعائلة باش نباركوا ليهم نهضروا معاهم. الحمد لله اللي كاين بعدا واتساب وكاينين هاد الوسائل اللي كيقربوا لنا المسافات. وفي الصراحة العيد بلا اللمة ديال العائلة وبلا الجمعة ديال العائلة ما كتكونش الحلاوة ديالو، ما كتكملش هذيك الفرحة ديالو. خصوصا انا مولفه العيد هو العائلة، الحمد لله العائلة كبيرة وكنجمعوا، كنا كنديروا شحال من حاجة. الغدا ديال نهار العيد كيكون متميز، حتى من الريحة ديال نهار العيد كتكون متميزة. ايوا ولكن الحمد لله على كل حال، بحال هاد النهارات هادو، بحال هاد المواقف كتبقى كتفكر في القرارات ديالك وكتبقى كتقول واش الهجرة كانت اختيار ولا كانت مكتابه ولا كان قدر. وفي الاخر تنقولوا الحمد لله على كل حال، وكنعيشوا ظروف، كنعيشوا الاوضاع ديالنا كيف ما هي. وهادشي اللي كان. جا وحده الدار واحد الغزالة وبنتها، بقينا مواسين بهذا المنظر. سبحان الله كيفاش المنظر ديالهم كيكون هنايا. المهم هادشي اللي كان. كنتمنى يكون العيد ديالكم داز بخير وعلى خير، وعيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير.